الآتية: وما أخفى منا أخفينا منكم. وزاد في رواية ابن جريج: فقال له رجل: إن لم أزد على القرآن. يعني هذا الرجل يسأل يقول: إذا أنا قرأت الفاتحة فقط ولا زدت شيء، فماذا أجابه أبو هريرة؟ قال رضي الله عنه: قال: إن زدت عليها فهو خير، وإن انتهيت إليها أجزأت عنك. يعني قراءة الفاتحة واجبة، فإن زدت عليها فهذا خير، يعني الزيادة ليست واجبة. وفي رواية حبيب الآتية: ومن قرأ بأم الكتاب فقد أجزأت عنه، ومن زاد فهو أفضل. وهذا الحديث في استحباب قراءة سورة أو آيات مع الفاتحة، وهذا هو قول جماهير أهل العلم. ندخل إلى ما يستفاد من هذا الحديث. المسائل مهمة يا أحبتي، لأنها هي التي يظهر بها أن الإنسان استفاد من فهم هذا الحديث. في هذا الحديث وجوب قراءة الفاتحة في كل صلاة على كل مصلي، إمام كان أو مأموم أو منفرد، وسواء كانت الصلاة فريضة أو نافلة، أو كانت الصلاة سرية أو جهرية. وفي هذا الحديث أن قوله: ومن قرأ بأم الكتاب أجزأت عنه ومن زاد فهو أفضل، هذا فيه دليل لوجوب الفاتحة كما قلنا، وأنه لا يجزئ غيرها عنها، فمن لم يقرأ بها لم تصح صلاته. وهذا شاهد لحديث عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه المتقدم، كما ذكر ذلك الحافظ ابن حجر. في هذا الحديث مشروعية الجهر بالقراءة في ركعتي صلاة الفجر والجمعة والأوليين، أو الركعة الأولى والثانية من المغرب، وكذلك الركعة الأولى والثانية من العشاء. وفي هذا الحديث كذلك الإسرار في صلاة الظهر والعصر، والركعة الثالثة من المغرب، والركعة الثالثة والرابعة من صلاة العشاء. هذا أجمعت عليه الأمة، لكن اختلف العلماء في العيد والاستسقاء. الراجح ما هو الجهر، الراجح الجهر. وفي نوافل الليل يجهر الإنسان، أنت تريد أن تقوم الليل تجهر بالقراءة. وقال بعض العلماء تكون قراءته في النوافل بالليل بين الجهر والإسراء، وأما نوافل النهار فيسر بها. إذا صليت الضحى مثلا أو السنن الرواتب اللي هي مثلا سنة الظهر، فهذه تجهر بها. والكسوف قالوا يسر به نهارا ويجهر ليلا، ولكن أيضا فيه كلام للعلماء سيأتي معنا إن شاء الله. والجنازة يسر بها، في قراءة الجنازة تسر بالقراءة. وقال بعض أهل العلم يجهر بها ليلا، وسيأتي حديث لابن عباس أنه كان يجهر في صلاة الجنازة، وسأقول لكم درجته. لو فاتتك صلاة في الليل فقضيتها في الليلة الأخرى، مثلا إنسان نام أو مثلا كان مريض وأخذ علاج وفاتته صلاة العشاء، الليلة التي بعدها استيقظ يجهر. كذلك من المسائل التي أذكرها لكم، اختار لكم بعض المسائل. اختار لكم بعض المسائل في مثلا الجهر. مثلا أنت الآن إمام أو تصلي منفرد ونسيت وكنت تصلي المغرب أو العشاء أو الفجر، فكبرت وبدأت تقرأ الفاتحة سرا حتى ذكرك أحدهم
فهل تتم سرا أم تجهر؟ تجهر. هل تعيد الفاتحة؟ تعيد مثلا قلت سرا، ثم واحد قال لك الحمد لله رب العالمين يذكرك وأنت وصلت إلى مالك يوم الدين، تعيد؟ لو أعدت أحسن، تعيد الفاتحة أحسن جهرا. في هذا الحديث استحباب قراءة سورة أو آيات مع الفاتحة، وهذا قول العلماء. أجمع أهل العلم على استحباب القراءة في الصبح صلاة الفجر والجمعة والركعة الأولى والثانية من كل من الصلوات، الظهر والعصر والمغرب والعشاء. إذن هذه قراءة سورة أو آيات مع الفاتحة في هذه الركعات التي ذكرتها سنة، وهذه سنة وقال بذلك جميع العلماء. هناك يروى كما ذكر عياض عن بعض المالكية الوجوب، أنه إذا لم يقرأ مع الفاتحة شيء يأثم، لكن هذا القول شاذ مردود. عندنا مسألة: السورة مع الفاتحة في الركعة الثالثة والرابعة في صلاة الظهر والعصر، وفي الركعة الثالثة من المغرب، وفي الركعة الثالثة والرابعة من العشاء. اختلف العلماء هل تستحب أم لا. بعض العلماء كره أن يقرأ مع الفاتحة شيء، من الذين كرهوا الإمام مالك. وعند الشافعية قولان، ولهم قولان: الكراهة وعدم الكراهة. واضح؟ الشافعي استحب القراءة في قوله الجديد، يعني حينما كان في مصر. الجديد اربطه بمصر، قول الشافعي، دون القديم. لكن النووي صحح أن القديم أصح. لكن بعض العلماء قال هو مخير، إن شاء قرأ وإن شاء لم يقرأ. بعضهم قال يسبح، هذا لا دليل عليه فيما أعلم، تسبيح لا دليل عليه وهو قائل. لكن الأحسن في هذا أنه لا يقرأ في هذه الركعات إلا الفاتحة، لكن بعض الأحيان يقرأ. ما هذه الركعات؟ قلنا الثالثة والرابعة من صلاة الظهر ومن صلاة العصر ومن صلاة العشاء والثالثة من المغرب. لا يقرأ إلا الفاتحة، لكن إن قرأ أحيانا فلا بأس. واضح لكم؟ هل في الجنازة، في صلاة الجنازة، أنت هنا تصلي على الجنائز في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، هل تستحب قراءة شيء بعد الفاتحة؟ بعض أهل العلم لا استحب قراءة سورة في صلاة الجنازة بعد الفاتحة. ما هو دليلهم؟ كما قلت لكم، هناك حديث أخرجه النسائي بسند صحيح عن طلحة ابن عبد الله قال: صليت خلف ابن عباس رضي الله عنهما على جنازة، فقرأ بفاتحة الكتاب وسورة، قرأ بفاتحة الكتاب وسورة وجهر حتى أسمعنا، فلما فرغ أخذت بيده فسألته فقال: سنة وحق. فقالوا أن هذه القراءة من ابن عباس لهذه السورة أو سورة أو آيات بعد الفاتحة في صلاة الجنازة سنة، لكن الذي عليه الأكثر وهو الأقرب أنك لا تقرأ في صلاة الجنازة، لا تقرأ إلا ماذا؟ الفاتحة. هذا الأقرب إن شاء الله تعالى. وهل يطيل في الأولى وتكون الثانية قصيرة؟ الأصح أنه يطول القراءة في الأولى والثانية تكون أقصر. لماذا؟ الحديث الصحيح كان النبي صلى الله عليه وسلم يطول في الأولى ما لا يطول في الثانية.
وهذا متفق عليه. مسائل كثيرة في القراءة وستأتي إن شاء الله. نرجع للحديث. فقال له رجل من هذا الرجل؟ أنا لم أعرف هذا الرجل ولا وجدت عند أحد الشراح أن بين اسمه، ما عرفته حسب بحثي. من وجده يخبرني، أنا ما عرفته حسب نظري في شروح مسلم، لم أعرفه. الرجل هذا ماذا قال؟ قال إن لم أزد على أم القرآن. هذا جواب إن فيه محذوف، يعني فهل يجزئني، هذا هو المحذوف. قال إن لم أزد على أم القرآن فهل يجزئني ذلك؟ جملة فهل يجزئني ذلك هذا هو الجواب المحذوف. يمكن أن تقدر أيضا الجواب بقولك فما الحكم؟ قوله وإن انتهيت إليها، يعني اكتفيت بقراءتها ولم تزد. هذا جواب أبو هريرة. حي على الصلاة حي على أو تريدون أن نؤجلها غدا نجعلها بعد الأذان أحسن. قبل تبدأ بالأسئلة يا شيخ، الأسبوع القادم إن شاء الله نتوقف عن الدروس نظرا لانشغال الكثير بالاختبارات، فيكون الأسبوع الذي بعده إن شاء الله نلتقي، لكن غدا في درس إن شاء الله ختام دروس هذا الأسبوع. تفضل يا شيخ. بسم الله عليكم شيخنا. السائل الكريم يقول ماذا تنصح الذي يتأخر عن الزواج من غير عذر؟ يتأخر عن الزواج من غير عذر، والله أنا أنصحه بأن يبادر وأن يقرأ الأحاديث التي جاءت عن النبي صلى الله عليه وسلم في حث الشباب على الزواج، وتكتمل حياته وتحسن معيشته بزوجة يسكن إليها ويكون بينه وبينها مودة ورحمة، وأيضا ذرية تكون ذرية صالحة بحول الله تبارك وتعالى. والزواج لا يعين لا عن طلب علم ولا عن تجارة ولا عن وظيفة، بل إنه يعين الإنسان على صلاح كثير من أمور دنياه ومعيشته وهكذا. صلى الله عليكم. السائل الكريم يقول ماذا تنصح زائر المدينة ومكة بأداء مناسك العمرة مع أن الفترة الزمنية بسيطة؟ ما هي أحسن الأعمال الموصى بها؟ والله أنا أقول زائر المدينة يغتنم الصلوات في مسجد رسول الله، الصلاة ب1000 صلاة، وكذلك يحرص على أن يتنفل في المسجد النبوي، لأن أصح القولين فيما ذكر الحافظ ابن حجر وحققه أن النوافل أيضا تضاعف، وهذا هو الصواب إن شاء الله تعالى. فيغتنم هذا. أيضا يصلي في مسجد قباء، وكذلك يزور البقيع الزيارة الشرعية وهكذا. ومكة كذلك يحرص على الصلاة في المسجد الحرام، وأيضا يستفيد من هذه الدروس. يعني الإنسان إذا كان في بلده ينشغل بالمعاش وطلب الرزق والأولاد، لكن إذا جاء هنا فهو متفرغ فيستفيد من هذه الدروس. في المسجد النبوي قرابة 25 من أهل العلم لهم دروس مستمرة بعد الفجر وبعد العصر وبعد المغرب وبعد العشاء، فيستفيد من هذا الخير الكثير، ويسأل أهل العلم، يستفيد ويستنير بما يرشدون به وإليه. أحسن الله عليكم. ماذا علينا إن أدركنا الركوع بدون قراءة الفاتحة؟ ليس عليك شيء ما دمت أدركت قدر تسبيحة. ركز معي، قدر قولك سبحان ربي العظيم،
فقد أدركت الركعة، ليس عليك شيء، يعني أدركت الركعة بهذا. المهم ركوعك بقدر التسبيح، بقدر قولك سبحان ربي العظيم. أحسن الله عليكم. أديت العمرة عن نفسي ثم بعد ذلك أديت عمرة أخرى، فهل يجوز إشراك الوالدين في الأجر أم أقوم بأداء العمرة لكل واحد منهما؟ إذا اعتمرت عن أحد فلا بد أن يكون هو بعينه، لا تجعلها عن 2 أو 3، مثلا عن والدك أو عن والدتك وهكذا. ماذا على المرأة الذي طاق وخرج من دبورها دم؟ انتقض وضوءها أثناء الطواف ولا في السعي؟ أثناء الطواف. الطهارة شرط عند جماهير أهل العلم، إن كان قال بعض أهل العلم أنها ليست بشرط للطواف. هذه كما تعلمون مسألة خلافية والراجح رأي الجمهور، لكن بعض أهل العلم استثنى مثل الشيخ ابن عثيمين مسألة اشتراط الطهارة لمن يكون من بلد بعيد وضاق عليه الوقت، اشتراط الطهارة في الطواف، وهذا له حكم خاص يؤتى به بعينه، لا يقال حكم عام لكل الناس حتى لا يتساءل الناس. لكن هذه المرأة تعيد، هذا الصحيح أنها تعيد لأنها عندها فسحة من الوقت. أحسن الله عليكم. شيخنا الحبيب، كيف نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم عند زيارة قبره؟ أحسن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة الإبراهيمية، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وهناك صيغ أخرى للصلاة الإبراهيمية يعني فيها بعض الزيادات والنقص في بعض الكلمات، ولو قال الإنسان اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله يكفي هذا إن شاء الله. حتى في عموم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، مثل الصلاة يوم الجمعة وليلة الجمعة، وأيضا عند ذكر النبي صلى الله عليه وسلم، الأمر فيه سهل، لكن الأفضل الصلاة الإبراهيمية دائما. أحسن الله عليكم. ما حكم المرأة التي تعمل في مصلحة الحكمية؟ هل تصافي الرجال الذين معها في العمل؟ على كل حال هي لا تصافح، الجواب أنها لا تصافح. أحسن الله عليكم. صلينا صلاة العيد والإمام نسي قراءة الفاتحة، يعني كيف الصلاة؟ كيف ما نبه أحد، يعني كيف صلى، كيف تتصور هذا؟ إذا نساه في الركعة الأولى لا بد أن ينبهوه، وإذا نسيه في الركعة الثانية ينبهونه أيضا. ما تصور أن هذه المسألة لابد أن ننبهوه وأعاد. يعني هذه المسألة تصورها ضعيف، لأن ليس الذي صلى العيد بهم يصلي ب10 ولا 20، مئات من الناس أو عشرات. فوقوع المسألة يحتاج إلى يعني إثبات. يمكن الأخ ما صار السؤال جيدا، يمكن نسي التكبير، لو نسي التكبيرات صلاته صحيحة، لو نسي القراءة بعد الفاتحة فصلاته صحيحة، لكن نسي الفاتحة وانتهت الصلاة لا ما صلى. واحنا درسنا الحديث أن الفاتحة تجب قراءتها، وهي يعني إذا لم يقرأ صلاته خداج كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. السؤال الأخير. أحسن الله إليكم شيخنا، شخص اعتمر للمرة الأولى، هل يصح له أن يحرم من جديد ويعتمر لشخص عاجز أو ميت؟ هذه المسألة تكلمنا عنها وتدارسناها، وقلنا أن بعض العلماء يقول أن تكرار العمرة في سفرة واحدة من البدعة، حتى أن الشيخ الألباني قلنا أنه يقول لا بد أن يرجع إلى الميقات، وينهى عنها كثير من أهل العلم. لكن